يا الله، الله عظيم وكريم. منا منا يا عزيزي. طبعا المكان عالي. ايه تعال تعال، ماني ما اقدر ادنك. يا الله. هذا الشقف يمك، وهاي التشكشك تضوج. ها. صل على محمد. هاي عاشت ايدك ابو حسن، ابو حمود. هذا هاي رحم الله والديك ابو حمود. هاي يمك الشقف، يمك الشبكة بعد. الله الله عظيم. تعال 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 تعال. يا عظيم بسم الله. راح تجر الوسخ وياها. وين حاطها؟ وين حاطها؟ اوقف، اصبر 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 اصبر. بعيدة بعيدة. اصبر اصبر الوحدة. لا تزحمي. شوية جيبه. يلا. اي. ها ها شلون؟ اي يلا يلا. يلا. جر جر. جر. صل على محمد. يا من انت كريم يا رب. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. يا ما شاء الله يا ما شاء الله. كلي كلي يا عزيزتي. حلوة. بالتصوير. شلونها هاي؟ تمام. بعد انزل شوية. تسوى؟ اي تسوى تسوى. انزل انزل بعد انزل. ايوه ايوه بعد شوي بعد شوي. ايوه ايوه ايوه. خرب ابليسك ابو محمد. بعدها بحلقها، روح يلا يلا. روح بحلقها بعدها. بسرعة بسرعة ابو محمد. بحلقها بحلقها. على كيفك من تضرب. جيبها. ايوه ايوه منا منا منا. عافية ابو محمد. كبيرة اجيك اجيب الشقاف؟ لا. يا ابو محمد. هذا صعب علي. ها. والله الشقاف مالي ما يوصل. خل اجيب لك الشقاف فوقه. لا لا لا. الله يوصل. لا والله. يوصل يوصل. يلا يلا. وصل. دام صيدك دام صيدك ابو محمد. الله يسعدك ابو علي. هلا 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 ابو حسوني. شلونك؟ تمام. خوش قاعد قاعدة. هاي لعيونك ولعيون متابعينك. شو ايش قد حلوة؟ خوش كاريبيا. خل ترجع خل ترجع. ترجع. ايه يا ابو محمد. سهلا ابو علاوي. دام صيدك دام صيدك. ورده ورده. ايه ايه تمام. كلي كلي. ايه ها ابو حمودي وين صيدك؟ يوم نعمه اليوم. الحمد لله الحمد لله. خليني يمك. رغم ما اجينا صبحيه. ايه ها بس حلوات. الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله. ايه دام صيدك. والعيون جروب الصياده. رحم الله. خصوصا اخواننا الاعزاء متابعي قناة امير الشمري. رحم الله عليك. ابو علاوي يستاهل. يعطيك العافية وجزاك الله خير. اسحب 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 مالتي اسحب مالتي هذا الخيط اللي بصفك. هيات هيات هيات. ايه يا الله. بسم الله. يا ما شاء الله. وين كلبت؟ الحمد لله والشكر. ما شاء الله خير. رحمه رحمه. شوف اثنين. هاي الثالثة. الحمد لله والشكر. حلوات. الحمد لله على كل تقريبا يتناوشن الكيلو. الحمد لله والشكر. هاي نعمة شي يجي من الله ينعم الله. الحمد لله والشكر. الحمد لله. هذا البز اللي احنا نصيد به هذا رايح بعد ذي جو. رايح رايح. هاي منا هذا البز اللي احنا نصيد به. هاي الشمسية مالتي وهذا مكاني وهذا البزل. وتحياتي لكل محبين الصياد أمير الشمري.